السلام عليكم l'équipe. اليوم رايحين نشوفوا مفاجأة كبيرة جاية من 58 1958، بداية الثورة الجزائرية، واللي هو اعلام الجزائر المطروز بأنامل سطايفية كما راكم تشوفوا. هذا الإعلام تخيط بأنامل سطايفية سنة 1958 بداية انطلاق الثورة. ممكن تقولي لنا الإعلام هذا منين جاك؟ هذا تاع جدي. جد مهاشي قويدر، مجاهد، وعمي كان مجاهد ثاني معاه. وهذا العالم نفتخر به كي هزوا جدي على شهيد، توفى شهيد، هزوا جدي ما خلاش يهبط في الارض. وتحيا الجزائر. تحيا الجزائر. تحيا الجزائر، المجد والخلود شهدائنا الابرار. الى اللقاء.